Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalam ala Rasulillah. Donc, on va essayer de pratiquer une partie pour finaliser l'application gestion de notes. On a fait la séance passée. تم التطرق إلى عنصرين. العنصر الأول حساب المعدل والمواد والمعاملات، وثم العنصر الثاني حساب المعدل بشكل رياضي. إذن من أجل حساب المعدل والمواد نقوم بدء نقوم بحساب معدل المواد كما تلاحظون، ثم نقوم بضرب معدل كل مادة في معاملها على حدة، ثم نقوم بربط الجداول كما تلاحظون، ثم نقوم بحفظ الاستعلام. عند حساب المعدل نقوم بأخذ بعين الاعتبار معدل المواد بالمعاملات، ثم المعاملات، بمعنى مجموع المعدلات بالمعاملات ثم مجموع المعاملات، ثم نقوم بقسمة المجموع الأول على المجموع الثاني كما أشرنا في الحصة الماضية، ثم نحرر المعدل العام، نحرر المعدل العام كما تلاحظون باللون الأزرق، اللي هي توجد ملاحظة مهمة هنا. السوم موين سوم دي كونفيسيون عبارة عن مجاميع متغيرات مجاميع، ثم معدل العام عبارة عن متغير اكسبرسيون ماتيماتيك. إذا تمت الأمور بشكل رياضي. إذا نقوم بمواصلة الاستعلامات. On va suivre les questions. La première question: calculer l'observation des stagiaires, c'est-à-dire admis ou bien ajourné. بمعنى حساب ملاحظة المتربص ناجح أو راسب. السؤال الثاني: quel est la moyenne générale de la promotion؟ ما هو معدل العام للدفعة؟ ثم السؤال الأخير: ما هم المتربصين الذين لديهم معدل أكبر أو يساوي من معدل الدفعة؟ إذ نقوم بالإجابة على هذه الأسئلة. إذن من أجل الإجابة على الأسئلة، السؤال الأول نقوم باقتراح دالة، اللي هي توجد دالة متاحة في الأكسس موجودة، كنشير إلى أن هذه الدالة كذلك موجودة في الإكسل. دورها هو حساب الملاحظة، معناتها الأوبسيرفاسيون، بمعنى التلميذ المتربص ناجح أو راسب كما تلاحظون. إذن هذه الدالة المتاحة في الأكسس تتميز بثلاث متغيرات comme vous voyez. Elle se caractérise par trois paramètres. Premier paramètre, c'est le paramètre d'expression. La deuxième paramètre, c'est return la valeur true. Troisième paramètre, return la valeur false. بمعنى في العبارة معناتها الشرط، المتغير الأول نقوم بوضع الشرط، ثم المتغير الثاني في حال تحقق الشرط تحصل على قيمة صحيحة، وإلا في حال عدم تحقق الشرط نتحصل على قيمة خاطئة كما تلاحظون. إذن عند تطبيق هذه الصيغة على المعدل العام كما تلاحظون on va tester. إذن الشرط يحتوي على المعدل، إذا كان المعدل العام أكبر يساوي 10 معناتها المتربص ناجح admis، وإلا راسب ajourné كما تلاحظون. C'est-à-dire on va tester cette fonction, on va utiliser la condition de la moyenne générale. Si elle est supérieure ou égale à 10, alors le stagiaire admis. Cette fonction elle va retourner la valeur true, قيمة صحيحة admis. Sinon, else, elle va retourner la valeur false. Voilà. ثم نقوم بتخصيص لهذه الدالة اسم مستعار كما تلاحظون as observation، ثم نقوم بلصق هذه العبارة في الاستعلام السابق المحصل عليه تاع المعدل العام كما تلاحظون، المعدل العام بالأزرق فاصلة، نقوم بلصق هذه الدالة. on va coller cette fonction comme vous voyez. EEF نشير إلى أن هذه الدالة EEF تستعمل في الإصدار بالنسبة للأكسس بالإنجليزية أو العربية، بينما في الأكسس بالفرنسية نستعمل هذه الدالة أو نستعمل العبارة باللغة الفرنسية اللي هي هذه EEF عبارة ليكيفالون تاعها فري فو.
C'est-à-dire on va tester vrai faux, la moyenne générale si supérieure ou égale à 10, alors le stagiaire admis, sinon ajourné بكل بساطة. إذن على حسب الإصدار المستعمل بالنسبة للأكس. إذن عند حساب ملاحظة المتربص ناجحة وراسب لكل متربص، نقوم بحفظ هذا الاستعلام بالاسم. C'est-à-dire on va enregistrer cette requête moyenne générale avec l'observation requête moyenne observation. ثم نقوم بوضع من أجل الإجابة على السؤال الثاني اللي هو المعدل العام للدفعة، نقوم بوضع الاستعلام التالي كما تلاحظون: select AVG moyenne générale بالأزرق as MG، نخص له اسم مستعار باللون البنفسجي كما تلاحظون. MG عبارة عن المعدل العام للدفعة. هنا لاكس ماذا يقوم بحساب معدلات كل المتربصين، نفرض الذين 30 متربص، يجمع معدلات 30 متربص ويقيم بالقسمة على 30. نفرض أن الدفعة تحتوي مثلا على 100 متربص، إذن يقوم بحساب معدلات 100 متربص يقسمها على 100 من أجل تحرير ماذا؟ معدل العام للدفعة. comme vous voyez MG de la promotion, moyenne générale de la promotion. Donc on va calculer la moyenne générale de la promotion selon cette expression. On va utiliser la fonction d'agrégat AVG, average, et on va spécifier la moyenne générale, une variable MG, et on va enregistrer cette requête. Pour répondre à la troisième requête, on peut créer une requête finale qui retourne les stagiaires qui ont une moyenne générale supérieure ou égale à la moyenne générale de la promotion. Autrement, on va faire une comparaison de la liste des stagiaires avec la moyenne générale obtenue dans la requête 2. بمعنى نقوم بمقارنة ماذا؟ الاستعلام المحصل عليه في السابق مع المعدل العام المحصل عليه في الاستعلام رقم 2. نقوم بالمقارنة، مثلا نستعمل مفهوم آخر اللي هما لي سيروكات، الاستعلامات الفرعية. إذا كان المقارنة تتمثل في مثلا نكتب الاستعلام الذي يشمل المتربصين، إذا كان أكبر أو يساوي من المعدل العام، إذن التلميذ لديه معدل أكبر يساوي معدل الدفعة، وإلا لا يحصل على معدل الدفعة بكل بساطة. إذن نترك الفرصة للتطبيق، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.